السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. اخ كريم يا رجاله حابب يشاركنا يعني سيمفونيه بصراحه. بصوا يا رجاله، الناس اللي بتخاف من المعجون والصنفره والقصه دي، والناس اللي بتقعد تمعجن قشره واثنين وثلاثه واربعه ونعمل حكايات وافلام للموضوع ده. الموضوع يا رجاله مش محتاج على فكره، هي قشره واحده. المعجونه بتاعك يعني لو ناخد بالنا هنا، بص الراجل، بص المعجونه يا رجاله نازله ازاي. سحب اول سكينه بالباغه، سحب اول سحبه. بص بقى السحبه الثانيه ايه اللي هيحصل. بص نص الباغه هيبقى على اللي معجنه. بص اهو، ارمي معجون ارمي معجون. بص يا رجاله، نص الباغه فوق على اللي اتمعجن والنص الثاني بيسحب تحت. هي قشره واحده، قشره واحده وترمي المعجونه بتاعتك معجونه محترمه كده، هو معجنها وارمي، مجمد قلبك ما تخافش، وارجع بعد كده صنفر. معاك مكنه صنفره تنجزك في الموضوع ده، تخلصك على طول يا رجاله. معجنه المعجونه خلاص، الدواء اتفاعل مع البتاع ومصنفرها على طول، تنزل معاك في ساعتها. معجونه محترمه تملى معاك، معجونه محترمه تملى معاك نص ساعه كده، تكون خلصت القصه اللي احنا شايفينها دي. الراجل ما شاء الله، عشان خاطر بس ايه، ما حدش يعني، انا شايف مش انا الموضوع كده بسم الله ما شاء الله، رمي كده هو المحترم وخش صنفر ورا منها على طول. بص يا رجاله السحبه التانيه بتيجي ازاي يعني. ده كده ما شاء الله الراجل مشكور، الله يبارك لك يعني. انا الله يبارك لك بصراحه، الراجل ده فاهم، تسلم ايدك. فحاجه ما شاء الله جميله يا جدعان. هو هيخش ان شاء الله، شوف فيديو دلوقتي بالصنفره. الموضوع خلاص منتهي يعني بفضل الله. الناس اللي بتخاف من المعجون، لا ارموا معجون يا رجاله. المعجون عشان خاطر الناس اللي سالتنا على تعليم المعجون، المعجون محتاج جمد قلبك. الشغله نفسها كلها محتاجه تقويه قلب، جمد قلبك. يعني في فيديو اسيبه لكم ان شاء الله في التعليم المثبت بتاع الفيديو ده، اللي عايز يتعلم صنعه، في حاجات لازم تمشي عليها. يعني انت حاجات تجيب حاجات وتدرب نفسك عليها. المعجون يعني معاك اهو حته زي دي اللي هي اللي عامله سلمه فوق دي، انت هتصنفر دلوقتي، ما دي طبيعي تكون موجوده، عشان خاطر انت بترمي معجون وبتكفي من اول مره، وهتخش بالمكنه تصنفر وتسحق، والقصه على كده هون. يعني ان شاء الله ربنا يسهل. برضك هنسيب لكم في الوصف صنفره الباب ده، ولكن عايزين نقول بمكنه الصنفره على طول، مكنه مداريه تردديه 9، تخش تفرتك الباب في ساعتها. انت معاك الجنب كله متمعجن ومعجن والقصص والافلام دي، معجن حته حته وصنفره، وخش على اللي بعدها والصنفره. ما تقعدش تمسك تمعجن لي العربيه كلها بعد كده راجع احتاس في صنفرتها. بص زي البودره بتنزل الرجاله بمكنه الصنفره على طول، ويظبط والدورانات وكل حاجه. ان شاء الله تشوفوا ده في الوصف. هنسيب لكم الفيديو وكمل الفيديو لطريقه صنفره الباب ده. بس حبينا نقول على الحاجات المهمه دي يا رجاله. الموضوع مش مستاهل يا رجاله. مكنه صنفره تخلص لك الليله، وشارحين احنا المكن ده بالتفصيل ازاي تشتري مكنه صنفره عشان الناس ما تقعش في الغلط. وبتشتري مكنه خطا يعني. بس وارمي معجون وصنفر، ان شاء الله الدنيا تظبط معاك. وفي حاجات ودورانات زي دي هيكون لها كاوتشه معينه ان شاء الله، عشان خاطر ما نطولش عليكم برضك في الفيديو ده. هتلاقوه ان شاء الله في فيديو منفصل. اللي حبينا بس نوضح الناس اللي بتخاف من المعجون، لا يا رجاله، ارمي معجون وصنفر على طول، مكنه الصنفره تنجزك. وزي ما احنا شفنا طريقه المعجون بتنزل ازاي. والسلام عليكم يا رجاله.